السلام عليكم. كيف كتشوفوا في هذا الانترو ديال الفيديو غادي نهضروا على البروفيزيون ديال لي زيميزاسيون انكوربوري بالكا ديال الفون كوميرسيال، وهذا ليكزومبل غادي نشرحو بالتبسيط، نحاول ما امكن نبسطو شنو هي البروفيزيون، كيفاش كنخدموا البروفيزيون. دونك غتشوفوا في لونتيت ديال هذا الفيديو كاين واحد الفورمول ديال البروفيزيون. دونك وقتاش كتكون عندي البروفيزيون؟ ملي كتكون عندي الفالور كونطابل سوبيريور على الفالور اكتويل. الفالور كونطابل هو القيمه باش شريتي داك الفون كوميرسيال، باش مسجل عندك في البيلون الثمن ديالو باش مسجل. الفالور اكتويل هو البري دو مارشي، داكوغ. ملي كيكون عندنا الفالور كونطابل سوبيريور، اولا نقول حنايا الثمن باش شريتي كبر من الثمن في السوق، يعني كاين احتمال ديال الخساره. يعني انت الا بعتي واحد الفالور كونطابل عندك انت الفون كوميرسيال شاريه 100000 درهم والثمن ديالو في السوق كيساوي 50000 درهم، يعني عندك واحد الاحتمال الخساره. هذه هي البروفيزيون. دونك هذيك لا ديفيرونس ما بين الفالور كونطابل والفالور اكتويل هي البروفيزيون، هي كنهضروا على لا ديبريسياسيون، داكوغ. لا ديبريسياسيون هي البروفيزيون، الاحتمال ديال الخساره او الخساره المحتمله. مازال ما خسرناش، ولكن كنتوقعوا باننا نخسروا. دونك ليكزومبل غنشوفوا هذا ليكزومبل. او كور دو ليكزercice 2016 le fonds commercial de l'entreprise Reda a subi une dépréciation, كيف قلنا dépréciation suite à une forte diminution de son chiffre d'affaires. Le préjudice a été estimé à 15000 dirhams. باش تفهموا واحد القضيه، 15000 درهم هذه بروفيزيون محسوبه، يعني ما عطاكش الفالور كونطابل وعطاك الفالور اكتويل، لا عطاك محسوبه، يعني عطاك لا ديفيرونس، يعني عطاك شحال نقص داك الفون كوميرسيال. افترضوا سيدي هاد مسيو ريدا عنده قهوه، دونك هاد القهوه كيعمروا فيها شي ناس ما مزيانين، دونك القيمه ديالها في السوق طاحت، داكوغ. دونك شحال طاحت القيمه؟ هما كيفترضوا بان طاحت ب 15000 درهم. دونك غادي نشوفوا حنايا في لو 31/12/2017، يعني العام اللي مور 2016. دابا حنا ليكزercice عطاونا في 2016، مي افترضنا شفنا افتراضات كاع اللي يقدروا يكونوا في لي زيكزercice اللي مور 2016، اللي هي 2017 2018 2019. اي نورمالمون في ليكزام ولا في ليكزercice كيطلبوا منك ان سول اكزercice. دونك نشوفوا 31/12/2017 شنو كيقول لنا. كيقول لك لونتربريز ريدا، مسيو ريدا، ايفالي لا ديبريسياسيون ا 18000 درهم. يعني كيتوقع 2017 القيمه ديال الخساره ما بقاتش 15000 درهم كيف كان كيتوقع في 2016، ولا كيتوقع ان القيمه ديال داك الفون كوميرسيال طاح 18000 درهم، الثمن ديالها في السوق يطيح 18000 درهم. زادو كيعمروا فيها شي ناس كثر خايبين. سول الناس، استشر مع الناس، قالوا راه هاد القهوه ما كاينش اللي يشري من عندك هاد التساروت ولا هاد الاصل التجاري، ما كاينش اللي يشري من عندك حيت القهوه كيعمروا فيها شي ناس بزنازه ولا داكوغ. دونك في 2017 توقع انه يخسر 18000 درهم. سي كلير مزيان. دونك حنا غادي نشوفوا 2017 هي الفرق وشحال زادت نقصت ولا شحال زادت توقعنا نخسروا. يعني حنا ديجا مسجلين 2016 مسجلين فيها 15000، و2017 قالوا لنا القيمه ديال الخساره ما بقاتش 15000 ولا 18000، يعني خصني نزيد نسجل في الكونطابيلتي ديالي حيت انا ديجا مسجل عندي 15000، ديجا غنكون سجلتها في 2016. في 2017 غادي نزيد شحال زادت القيمه الخساره، يعني لا ديفيرونس ما بين 15000 و 18000 يعني 3000. دونك انا عندي في 2016 كاينه الكونستيتيسيون بروفيزيون، حيت اول عام توقعت نخسر في هذا الفون كوميرسيال 15000، وفي 2017 زادت عندي الاحتمال ديال الخساره. يعني كنقول زادت الاحتمال ديال الخساره، يعني اوغمونطاسيون دو بروفيزيون، حيت قلنا حنا شنو هي البروفيزيون؟ ديبريسياسيون بروبابل، خساره محتمله. في 2017 زادت الاحتمال الخساره عندك 3000 درهم، خصك تزيد تسجلها في الكونطابيلتي ديالك. 15000 درهم راه مسجل، سجلتيها في 2016. وحنا غادي نشوفوا لي زيكريتير كونطابل ابري. دونك 31/12/2018 قالت لونتربريز ريدا évalue la dépréciation à 16000. دونك هاد الكا لانفيرس، يمكن داك القهوه اللي كانوا كيجلسوا فيها شي ناس بزنازه ولا سميهم انت شكون كيضيعوا الصوره ديال الكافي، دونك ما بقاوش كيعمروها بزاف، يمكن بقاو شي جوج ولا ثلاثه. دونك كاين لا ديبريس، نقصت الاحتمال ديال الخساره، يمكن حتى ما بقاوش كيعمروها. جاب لك ودي راه القهوه تقدر ما تخسرش فيها 18000 درهم في السنه، يمكن تخسر غير 16000 درهم ماشي 18000 درهم، يعني نقصت القيمه ديال الخساره. دونك ها هو في مسيو رضا قال في لو 15/10/2019 قرر انه يبيع القهوه ويتهنى لنا. ولا المهم فون كوميرس، انا عطيتكم ليكزومبل ديال القهوه باش نبسطوا شنو كتقراو، المهم هو انكم تفهموا شنو كتقراو. دونك في لو 15/10/2019 لونتربريز ريدا ديسيدي دو سيدي هاد الفون كوميرسيال، قررت انها تبيع فون كوميرسيال وتهنى، ما كاين لا شنكاره ولا بزنازه كيعمروا القهوه. سي كلير. دونك غادي نشوفوا حنا البروميير كار اللي حنا فيه
نشوفوا ليكزارس 2016 نبداو به هو الاول، ابري عاد نشوفوا 2017 مورا نشوفوا 2018 و 2019. دونك دابا خاص نشوفوا 2016. دونك نشوفوا دابا شنو طلبوا منا في الطرافاي افير. passer les écritures nécessaires au 31 de 2016 2017 2018 2019. moi في الكيسيون قلنا حنا في لي زيكزارسيس ما كيطلبش من كاع لي زاني، حنايا حاولنا ما يمكن نشوفوا كاع لي كا اللي يقدروا يكونوا في هاد البروفيزيون ديال انكوربوري من الفون كوميرسيال. دونك غنبداو في ليكزارسيس 2016 au 31 de 2016. نشوفوا في لاني 2016 كانت عندنا لا كونستيتيسيون بروفيزيون. شنو كنقصدوا بلا كونستيتيسيون ديال لا كونستاتاسيون؟ هي لا بروميير فوا que je constate une provision, la première fois que je constate une dépréciation. اول مره كنفترض ولا كنتوقع نخسر. دونك شوفوا ليكريتير كونطابل au 31 de 2016 عندنا لا كونستيتيسيون. شرحنا شنو هي لا كونستيتيسيون. لا كونستيتيسيون هي من قبل ما كنتيش عندك الخساره عاد ولات عندك احتمال الخساره. دونك كنعرفوا حنا لي بروفيزيون كنسجلوهم في 31 دو ان، يعني في التالي ديال العام. دونك كتشوفوا البروفيزيون عندنا فيها 15000 بروفيزيون، عندنا فيها 15000. دونك راه عندنا في لي دوني توجور ملي كتكون عندنا لا كونستيتيسيون في لي زيكريتور كونطابل توجور كيكون عندي كونط ديال دوطاسيون في الدي بي عقل عليها، سواء في الكونستيتيسيون ولا في لوغمونطاسيون. توجور خص يكون عندي في ليكريتور كونطابل خاص يكون عندي واحد الكونط ديال دوطاسيون في الدي بي. يعني ما يمكنش تكون عندي الكونستيتيسيون بروفيزيون، ما يمكنش نكونستاتي اول مره بروفيزيون ما يكونش عندي واحد الكونط ديال دوطاسيون ديكسبلوطاسيون ديال بروفيزيون، سواء يكون ليكسبلوطاسيون ولا نون كورون على حسب الكا. المهم ضروري خص يكون عندي واحد الكونط ديال دوطاسيون ديال بروفيزيون في الدي بي، وكيكون عندي واحد الكونط في الكريدي ديال البروفيزيون ديال داك ليليمون، واش فون كوميرسيال ولا التيران. داكوغ. دونك انا عندي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديزينيزاسيون، وكندير في الليبيلي شنو هي داك السيتياسيون اللي راني فيها، واش عندي الاوغمونطاسيون، واش عندي الكونستيتيسيون، واش عندي ديميسيون اكسيتيرا. دونك في هذا الكان عندي كونستيتيسيون. دونك راكم شفتوا في ليكزومبل كيقول لك راه عندنا راه توقعنا حيت نقص الشيفر دافير القهوه مابقاش كتمشى مزيان، وقلنا يمكن لاسباب متعدده يمكن كيجلسوا فيها بزنازه ولا الله اعلم. دونك توقعوا ان كاين واحد لا ديبريسياسيون ديال 15000 اللي هي البروفيزيون. دونك هاد البروفيزيون ديال 15000 غندوزوها ديريكتومون في ليكريتور كونطابل باش نسجلوها بلي راه احتمال ان نخسروا 15000. دونك واحد الاحتمال ان نخسروا 15000 كنسجلوها واحد الكونط غيكون في الديبي ديال دوطاسيون، واحد الكونط ديال بروفيزيون ديال داك ليليمون اللي غادي يكون في الكريدي، وغادي نكتبوا في ليبيلي كونستيتيسيون دو بروفيزيون. داكوغ سي كلير. دونك نجيو ل 31 12 2017. لونتربريز ريدا ايفالو لا ديبريسياسيون ا 18000 درهم. دونك حنا في 2017 هاد مسيو رضا من بعد ما استشار مع شي وحدين من دي زيكسبير قالوا له داك القهوه حيت كيعمروا فيها شي ناس، زادوا كيعمروا فيها شي ناس اكثر كيكملوا الحشيش ولا شنو كيديروا، ضيعوا الصوره القهوه مابقاش يجلسوا فيها الناس، يعني زاد احتمال ديال الخساره. الا باع داك الفون كوميرسيال داك السارو ديالو الاصل التجاري يقدر يخسر فيه 18000 درهم ماشي 15000 درهم، ماشي كيف كان كيتوقع في 2016. 2016 كان كيتوقع يخسر غير 15000 درهم، 2017 زاد احتمال الخساره. دونك كيف شفتوا عندنا البروفيزيون كنا سجلنا في 2016 سجلنا 15000 درهم. دونك دابا 2017 زاد الاحتمال الخساره، يعني ملي استشار مع لي زيكسبير قالوا له راه غادي تخسر 18000 درهم. انت 15000 درهم ديجا مسجله في الكون ديال البروفيزيون، راه مسجله عندك في ليكريتور كونطابل من 2016. دونك شحال خصك انت تزيد تسجل؟ خاصك تزيد تسجل هي لوغمونطاسيون. شنو كنقصدوا بلوغمونطاسيون؟ شحال تزاد نسبه الاحتمال الخساره. انت مسجل انك كنتي كتحتمل تخسر في 2016 15000 درهم، دابا في 2017 زاد احتمال الخساره بشحال 3000 درهم باش نوصلوا 18000 درهم. اخر التوقعات كنقول لك 18000 درهم ديال الخساره. دونك انا مابغاش نزيد نكتب 18000 درهم في ليكريتور كونطابل ديالي كلها، لا، حيت ديجا انت راك مسجل 15000 درهم. يعني شحال خصني باش نوصل 18000 درهم؟ خاصني نزيد هي شحال زادت داك الفارياسيون، بشحال زادت 3000 درهم. يعني لا ديفيرونس ما بين البروفيزيون اللي مسجل عندي في 2016 اللي 15000 درهم واخر التوقعات اللي كتقول لي خصك تسجل 18000 درهم. دونك شحال خصني نزيد نسجل باش توصل لاخر التوقعات 3000 درهم؟ هذه سي اون اوغمونطاسيون. دونك الا رديتو البال لوغمونطاسيون عندها ميم اكريتور ديال كونستاتاسيون. توجور كيكون عندي كون ديال دوطاسيون في الديبي. كون ديال دوطاسيون ديبي كنلقاه في كلاس 6 يعني كوم شارج. داكوغ حيت لي المهم ابري نهضروا على الكون ديال دوطاسيون شنو كنقصدوا به. دونك والكون ديال بروفيزيون توجور يكون في الكريدي، بروفيزيون ديال ليزينيزاسيون انكوربوري تلقاو في بلان كونطابل راه كاين كيبان الكون ديالو. دونك كنجي نكتب 3000 درهم داك لا فالور ديال لوغمونطاسيون بشحال زادت نسبه التوقع ديال الخساره على العام داز. دونك غادي نكتب اوغمونطاسيون في الليفل كلير. دونك الا رديتو البال عندي 15000 في ليكريتور الاولى و 3000 في الثاني، يعني التوتال راه عندي 18000 درهم. يعني راني ديت لاجيستومون ديال ديك لا فالور، يعني رديتها على حساب اخر التوقعات اللي وصلتني في 2017. 2017 كيقول لك راك احتمال تخسر 18000 درهم.
دونك شنو نشوفو دابا؟ نشوفو لاني 31/12/2018. يعني وصلنا عاوتاني ل 31/12/2018. عاوتاني كنرجعو نشوفو اخر توقعات، شنو كنسولو على داك الفون كوميرسيال، واش كيعمرو فيه هذاك البزنس اللي كانوا كيعمرو اكسيتيرا. دونك انا كنحاول نبسط لكم غير باش تفهموا بان هاد البروفيزيون راه كاينه في لابراتيك، ماشي كتقرايها هكاك. المهم هو انكم تفهموا شنو علاش كنحسبوا حنا هاد لي بروفيزيون، غير انكم تعرفوا كيفاش تحسبوها، خصكم تفهموا علاش كنحسبوها. داكوغ. دونك ان شاء الله من بعد يكونوا دي فيديو خاصين يشرحوا حتى شنو هادشي علاش كتقرا اكسيتيرا. دونك نرجعوا نكملوا نشوفوا. قلنا في 31/12/2018 شنو قالوا لنا؟ قال لك بلي لونتربريز مالا ايفالي لا ديبريسياسيون ا 16000. يعني من بعد ما استشرت عاوتاني مع لي زيكسبير ديالها، توقعت عاوتاني في 2018 بان داك القهوه ما بقاش غيتخسر فيها 18000 درهم، هي 16000 درهم. يعني نقص الاحتمال الخساره. يمكن داك القهوه مابقاش كيعمروا فيها داك الناس، او نقص العدد ديالهم. يمكن تحسن الظروف، يعني ولا نكون نسمى لونطوراج ديال تحسن، يمكن الشارع مزيان شويه، لا ربما. المهم دونك هذيك لا ديبريسياسيون اللي كنا توقعناها اخر سنه اللي هي وصلت ل 18000 درهم في 2018 قال لك لا، راه ما نقدروش نخسروا 18000 درهم، نقدروا نخسروا احتمال نخسروا غير 16000 درهم. يعني نسبه الخساره نقصت. ملي كنقول نسبه الاحتمال الخساره نقصت، يعني عندنا ديمينيسيون ديال ليستيماسيون دو بيرت او ديمينيسيون دو بروفيزيون. دونك في هذا الكاف 2018 راه عندي ديمينيسيون دو بروفيزيون. حنا قلنا البروفيزيون سي اون ديبريسياسيون بروبر. دونك عندي ديمينيسيون دو بروفيزيون. انا في 2018 قال لك اودي راه تقدر تخسر 16000 درهم. كلير، ما بقاش 18000 درهم ولا 16000 درهم. دونك انا خصني نحاول كندير لي زيكريتور كونطابل اللي تعاود دير لاجوستومون ديال داك لا فالور اللي ديجا سجلت انا. سي كلير، كنديروا لاجوستومون ديال داك لا فالور اللي سجلت انا. دونك في 2016 توقعنا 15000 درهم، 2017 توقعنا نخسروا 18000 درهم. دونك كانت ما بين 2016 و 2017 كانت عندنا اوغمونطاسيون. دونك من 2017 ل 2018 غادي تكون عندي بيان سور ديمينيسيون دو بروفيزيون. ديمينيسيون شحال؟ ديمينيسيون ديال 2000 درهم. يعني نقصت القيمه ديال الخساره 2000 درهم. ما بين 18000 و 16000 راه هي 2000. سي كلير. خصنا دابا نشوفوا لي زيكريتور كونطابل كيفاش غادي نستشفوا حنا هاد لا ديمينيسيون. دونك au 31/12/2018 عندي une diminution de provision. خصني نحسب هاد لا ديمينيسيون. كنا كنديرو لا ديفيرونس ما بين ليستيماسيون ديال ان و ان موان 1. ليستيماسيون ديال ان و ان موان 1. انا هاد نقدر نحسبها بلا ميثود. بروميير ميثود مثلا عندي ديمينيسيون حسبتها بطريقه عاديه، قلت بان عندي 18000 درهم كان ديجا مسجله عندي، وهاد العام سجلت 16000، يعني لا ديفيرونس هي 2000. دونك 2000 كوم ديمينيسيون دو ديستيماسيون دو بيرت ولا ديمينيسيون دو بروفيزيون. عندك 18000 ناقص 16000 تعطيك 2000. دونك تحاول ما امكن تردها بواحد الفورمول اللي باش تعاونك باش ما تتلفش. هي دير ديما بروفيزيون ان ناقص بروفيزيون ان موان 1 وتخرج لك سوا بسين نيجاتيف ولا بوزيتيف. الا خرجت نيجاتيف يعني عندك ديمينيسيون، الا خرجت بوزيتيف عندك اوغمونطاسيون. يعني ندير بروفيزيون ان اللي هي 2018. شحال متوقع في 2018؟ 16000 ناقص 2017 كانت عندي 18000، يعني عندي ناقص 2000، يعني نقصت القيمه ديال الخساره. كلير. دونك الا رديتو البال في الكال الاول الكونستيتيسيون توجور كنا كيكون عندي كونطوطاسيون في الديبي والبروفيزيون في الكريدي. ماتنون في ليكريتور كونطابل كا ديال الديمينيسيون كاين لانفيرس، غيكون عندي بروفيزيون pour ديبريسياسيون دي زينيسيون انكوربوريل في الديبي، ويكون عندي بلاصه ديال الكون ديال الطاسيون غوبريز في الكون ديال الكريدي، هو اللي كيرومبلاسي، هو كيتسمى باراليزم دي كون. المقابل ديال الدوطاسيون كاين الكون ديال الغوبريز. كلير. دونك الكون بروفيزيون اللي كان عندي في الديبي في الكريدي في الكا ديال الكونستيتيسيون لوغمونطاسيون، ولا الكونستيتيسيون لوغمونطاسيون كيتشابهوا في لي زيكريتور كونط. كيكون عندي الدوطاسيون في الديبي والكون ديال البروفيزيون كريدي. بالنسبه للديمينيسيون والانيلاسيون نشوفوا تما كيتشابهوا في ليكريتور. كيكون عندي الكون ديال البروفيزيون pour ديبريسياسيون في الديبي والكون ديال الغوبريز في الكريدي. سي كلير. دونك الكون ديال الغوبريز كيبدا في كلاس 7، يعني في لي برودوي 71. دونك هاد الكونط هذا 71 94. دونك على حساب التيب بروفيزيون هاد ليكريتور هاد لي كونط هادو ما خاصنيش بكاع لي بروفيزيون، لا هي البروفيزيون ديال لي زينيسيون انكوربوريل كا الفون كوميرسيال. دونك غادي نشوفوا شاك تيب دو بروفيزيون عندها دي زيكريتور خاصين بها. ما يحسبكمش هادو لي كونط هما اللي كيخدموا بكاع لي بروفيزيون، لا هادي بروفيزيون بور لي زينيسيون انكوربوريل. كنجي كنكتب في الليبيلي ديمينيسيون دو بروفيزيون
ولا فالور ديال لا ديبريسياسيون كنكتبها في الجهه ديال المونطون اللي هي 2000. دونك هكا كنكون ساليت ليكريتور ديال الكا ديال ديمينيسيون. دونك كونت دو بروفيزيون في الديبي، كونت غوبريز في الكريدي، ولا فالور ديال لا ديمينيسيون كتكون في الجهه ديال المونطون. واهم حاجه نحاول ما امكن نشوف نعقل على لي كونط ونعقل على لي كونط فين كيكونوا. تا كلير يعني ما يجيش شي نهار تقلب الكونط تلقى الكونط ديال الغوبريز ديرو في الديبي، كونط بروفيزيون ديرو في نو. نعقلوا على لي كونط فين كيكونوا. دونك ان شاء الله الا نحاول ما امكن ندير فيديو اخر نشرح لي كونط وعلاش كيكون هذا في الديبي وعلاش هذا يعاونكم تفهموا الفونكسيونمون دي كونط كيفاش كيتحركوا في الجورنال باش تعاونك ما تبقاش تدوخ ودير شي اكريتور اللي عمرها ما كاينه. نشوفوا الكا ديال 31/12/2019. هو قال لك السيدي في لو 15/10/2019 لونتربريز رضا فكرت انها باعت هي كاع، تهنات من داك الفون كوميرس، تهنات من داك القهوه، ما بغاوش يتفكوا داك الناس اللي داك البزنازه ما بغاوش يخويو القهوه، باعها هو كاع وهنا راسو ساكلاه. دونك باع هو القهوه وكور لاني ديال 2019. دونك حنايا غادي نشوفوا شنو خاص نديرو في ليكريتور كونطابل في لاني 2019. هاد السيد راه باع الفون كوميرسيال ولكن البروفيزيون ديالو مازال مسجله عندي في لي دوكيمون كونطابل ديالي، والفون كوميرسيال ما بقاش عند داك المسيو رضا، باع الفون كوميرسيال، باع القهوه. دونك خصني انولي داك البروفيزيون اللي عندي، داك الاحتمال الخساره راه مازال مسجل عندي. واش نتايا في البيلون في الجورنال عندك انت الاحتمال الخساره وانت ليليمون بعتيه ما بقاش عندك، ما يمكنش. دونك الا كنتي بعتي ليليمون خصك تانولي داك البروفيزيون اللي عندك في البيلون اللي عندك في البالونس عندك لي دوكيمون كونطابل، ما يبقاش مسجل عندك حتى شي حاجه متعلقه بداك البروفيزيون. سي كلير. دونك هما في ليكريتور ديال السيسيون ما عطاكش ديرها، ما عطاكش لي دوني باش ديرها، حيت ليكريتور سيسيون او بيان لوبيراسيون سيسيون ماشي ترافو دانفونتير، ما كنديروش حتى 31/12 سيوا نسى الكونطا. دونك نورمالمون هي كدار في لا دات ديال هي لو 15/10/2019. لو 15/10/2019 راه السيد دوز ليكريتور ديال السيسيون ديال فون كوميرسي. دونك انت شنو وقع عندك؟ بقى طلب منك هو 31/12/2019 دير الريغولاريزاسيون، كنقصدوا بها لانيلاسيون بروفيزيون، يعني خصك انيلي بروفيزيون. دونك بارفوا ما كيعطيناش، يعني كيعطيك كيقول لك في لي دوني لو كونطابل ا اومي دو باسي ليكريتور دو سيسيون لا اوكين اكريتور نا ايتي باسي، زعما يا ودي راه رد البال تاع ليكريتور دو سيسيون راه ما دارش عاوده ديرها 31/12. مي في لو كا نورمال ليكريتور دو سيسيون سي اون اوبيراسيون كورون كدار في لا دات ديالها لو جور ديالها. باغ كونطخ لي ترافو دانفونتال اللي هما لي بروفيزيون لي زامورتيسمون كنديرهم في التالي د العام، هذا مهم انك تعرف. دونك حنايا في الكا ديال هو عطاني سيسيون ديال فون كوميرسيال، ولكن انا غادي ندير ليكريتور ديال بروفيزيون حيت هو ما علمنيش. خصو الا كان ما دوزش ليكريتور سيسيون خصو هو يقول لي يا ودي انا ما دوزش ليكريتور سيسيون، عندك تنساها في 31. مي الا ما قاليش دونك صافي دير بلي راه ليكريتور سيسيون دارت. دونك ما نعاودش ندير انا ليكريتور سيسيون ولا نقلب على لي دوني نخرجهم باي طريقه، ما عنديش اصلا. دونك ما نديرهمش واخا تعطيني لي دوني. دونك الا ما قاليش بان الكونطابل نسى ما دوزش ليكريتور سيسيون ما نديرهاش. دونك كنتمنى تكون هادشي واضح. دونك غنشوفوا كيفاش غنديروا لانيلاسيون بروفيزيون. حنا الطوطال دابا شحال مسجل عندنا البروفيزيون؟ مسجل عندنا البروفيزيون كنا سجلنا في الكونستيتيسيون 15000 ولوغمونطاسيون 3000، يعني الطوطال 18000. رجعنا سجلنا واحد 2000. درت واحد الكونت سيماتيك باش نشرح لكم لي فالور اللي كاين ديال البروفيزيون، شنو هما المراحل اللي مرت منا. دونك عندي 15000 قلنا كونستيتيسيون 15000 كان الكونت ديال البروفيزيون هو في الكريدي، وكان يكتب الفالور ديالو حيت كاين اللي ما كيفهمش الكونت سيماتيك. دونك نتبع الكونت ديال البروفيزيون فين كان. دونك عندي واحد الفالور ديال 15000 داك الكونت كان في الاخر في الكريدي، واحد 3000 كان حتى هو في الكريدي اللي هي لوغمونطاسيون، و2000 كانت في الجهه ديال الديبي. دونك كتلقى عندك 15000 كونستيتيسيون زائد 3000 لوغمونطاسيون هي 18000 ناقص 2000 ديال ديمينيسيون غتبقى 16000. يعني بمعنى اخر غادي تانيلي البروفيزيون ديال اخر توقع اللي هي 16000 درهم. هي ربما بعض القطات ما كيعطيوكش باينه انت كتحسبها. دونك حاول تعقل. دونك نحاول نشوفوا لي كا باش تفهم كيفاش كنحسبوا حنايا هاد لانيلاسيون بروفيزيون. بخاطر ما كتكونش واضحه المونطون اللي غتانيل البروفيزيون ما كيكونش باين، خصني نحسبوا. دونك كيفاش نحسبوا؟ الا كانت عندي الكونستيتيسيون اللي هي 15000 زائد 3000 اللي هي لوغمونطاسيون كنديرهم في الكونط. دونك 15000 زائد 3000 ناقص 2000 ديال ديميسيون يبقى لك المونطون ديال البروفيزيون اللي خصك تانيلي باش ما تبقاش مسجل عندك شي حاجه متعلقه بداك ليلمون اللي تباع. سي كلير. دونك قلنا حنا ليكريتور ديال لانيلاسيون كتشبه بزاف، ماشي كتشبه، هي نفسها ليكريتور ديال ديميسيون. لانيلاسيون ديميسيون قلنا كيتشابهوا كيف ان الكونستيتيسيون لوغمونطاسيون كيتشابهوا.
دونك في l'annulation diminution كيكون عندي الكون ديال provision pour dépréciation des unités incorporelles في الديبي والكون ديال reprise pour provision sur provision pour dépréciation des unités في الكريدي اللي هو الكون ديال reprise. داكوغ دونك هاد لي كريتور دانيلاسيون كنديرو المونطون ديال شحال بقى اخر معلومه بقات مسجله عليك الفون كوميرسيال هي 16000 غادي انوليها سي كلير. وغادي نكتب الكون ديال بروفيزيون قلنا اللي هو كيكون في كلاس 2 حيت الفون كوميرسيال اصلا مسجل في كلاس 2 وقلنا حنا داك لي شيفر 9 اللي عقلتو لي شيفر 9 كيكون دوزيام بوزيسيون كيعطينا الكون ديال بروفيزيون ديال داك ليليمون يعني كنزيد شيفر 9 في دوزيام بوزيسيون كيعطينا الكون ديال بروفيزيون ديال داك ليليمون في كل مكان تيران ولا بغيت الكون بروفيزيون ديال تيران نزيد شيفر 9 دوزيام بوزيسيون ديال الكون ديال تيران اللي عطيك بروفيزيون ديال تيران اكسيتيرا يعني كنعطيكم اكزومبل سي كلير. دونك حد هنايا غنكون سالينا ليكزومبل. دونك غادي يبقى نشوفوا لي زوطخ تيب دو بروفيزيون في لي فيديو اللي جايين. ربما طولت عليكم في هذا الفيديو ولكن كنحاول ما امكن نشرح لكم ما امكن باش تفهموا مزيان حيت ما يمكنليش نقسم الفيديو حيت كاين بزاف د المعلومات ما يتشرح. وحنا شفنا كاع لي سيتوياسيون ديال البروفيزيون ديال الفون كوميرسيال يعني الكونستيتيسيون لوغمونطاسيون ديميسيون لانيماسيون. دونك كيفاه نخلي لكم واحد ليكزومبل التالي ديال الفيديو غادي تخدموه ديروا ان اسي وكيشبهوا ديروا ان اسي باش تعودوا تخدموا نتوما. دونك ما ترجعش للفيديو حتى تشوف راسك وقفتي عاود رجع شوف الفيديو. نعم